ما في مسافه. فوق عمرك لا تطالع تحت. حط ريله. طالع فوق طالع فوق. ايوه. لو فكرت أنك تعرف العين فكر مرة واثنين. هذه الواحة النابضة بالحياة تجمع المغامرة والطبيعة والتاريخ والثقافة في مكان واحد. عزمت ربيعي سالم عشان يخاويني في رحلة استكشاف في مدينة العين. تعالوا معانا، أنا عبيد البدور وربيعي سالم عطاس، شباب إماراتيين يبون يستكشفون روعة هذه الوجهة الجميلة. زر تقدر تسمع شيء؟ لا شوفي بس العصافير تقدر تسمعها هنا يا اخي. هذه هالمدينه ورانا وبس نقدر نسمع سبحان الله، ونحن في وسط المدينه. في وسط المدينه يا اخي، عجيب. سبحان الله. واحة العين هي أفضل مكان نتواصل فيه مع الطبيعة. يا مرحبا سالم وعبيد. يا حي ابو خليفه. مرحبا سالم. ايش حالك؟ يومك خير وسالة. هلال هو مرشدنا اليوم، وأكد أن الدراجة هي أفضل وسيلة نكتشف بها الواحة. اوه شيل الموضوع. ونحن سايرين بالدراجة شفنا النخل والزرع الأخضر حولنا في كل مكان. طبعا لولا الافلاج مثل ما نشوف نحن الحين بدونها ما تكونت الواحات في الاساس. صنعت من قبل الانسان اللي كان عايش في هذه المنطقه باستخدام ادوات بدائيه جدا، واللي يميز واحه العين عن باقي الواحات الاخرى الموجوده في مدينه العين انها تحتوي على نوعين من الافلاج. اكيد انكم تحبون الرطب. اكيد. اوف موت فيه. متعودين انكم تاخذونه من السوق. طبعا. ما كنت جربتوا التجربه انكم انتم تتسلقون وتاخذون الرطب؟ الصراحه لا. طبعا اليوم ان شاء الله عندي لكم شيء مميز وان شاء الله انكم تستانسون فيه. عندنا الله يسلمكم نصرت كيف حالك؟ شو اخبارك؟ هلا والله، كيف الحال؟ السلام عليكم. الحين أنك تتسلق النخل مو بجزء من التجربة السياحية في الواحة، ولكن هلال نظم لنا مخصوص هذا النشاط التعليمي. اي صح ها؟ شي فوق. ايوه. لا تطيح، بسم الله. انزين ادعي لي. ورانا تصوير. أنا مو بشخص رياضي وما أعرف كيف قدرت أوصل القمة، وحتى وأنا فوق كنت أقدر أسمع دقات قلب سالم تتسارع. سويت شيء. عبيد شو سويت؟ الحمد لله. زين يا شباب، لا تنسون تسوون استرتشات. يلا سالم نشوفك. بدأت رحلة سالم. بس ما في مسافه. هدفك فوق، عمرك لا تطالع تحت. حط ريله. ورا اكثر حتى حبوب. ولكن للأسف الجاذبية ما كانت تساعدني. سلامات. خلاص. بس ما انتهت رحلته بعد. لا خلنا نجرب. No, his face is like this. He's a jiu-jitsu. He gets second place in jiu-jitsu, bro. Don't. You can't. Why would you say second place? It's like, I got a medal. بس ما في مسافه. ورا اكثر. الصراحة لازم نعترف بأن الرجال ما استسلم حتى بعد ما طاح. نايس حبيبي. والله شكرا الصراحة، أنت معلم بس هذا التلميذ خربان. يلا شكرا. شباب شو المعنويات؟ أوه عالية. مع انه هو وصل وانا قهوتنا الإماراتية الأصيلة تهدي أعصاب سالم وتعدل مزاجه. بطلع. خلاص فهمنا زين، ترى خلاص وصلت. قهوينا وجلسنا مع الشباب، بس الحين استوى وقت الغداء، ومحطنا الجاية هي مقهى يعبر عن ثقافة القهوة الفريدة في العين. حياكم في مقهى نوى. يحبون مكان فيه شخصية، تحس بروح راعي لمكان في المكان هذا. خلينا نجرب الأكل. امشي الاكل. جوعانين من الاخر. ميت والله. اللي بتجيبه قدامي بخلصه على طول. برجر دياي وريزوتو ربيان وفرنش فراي ترافل، هذا هو الأكل الصح. Can someone get him a napkin? You guys hungry? يمكن الظن إذا زرت حديقة حيوانات وحدة يمكن شفتهم كلهم، ولكن أنت بتكون غلطان.
نحن الحين في حديقة الحيوانات اللي في العين، اللي تمتد على مساحة 4 كيلومتر وتحتوي على أكثر من 4000 حيوان. يا أخي هم جالسين يسألونا طول الوقت إذا جد اقتربنا من أسود من قبل. شو السالفة؟ والله ما أدري يا أخي، بس خلينا نشوف شو اللي بيستوي وعسى خير. عشان شي إذا أنتم تحبون الحيوانات لازم تزورون هذه الحديقة في العين. Look! Where are they? There, bro. I don't see one! Oh my god, it's a cheetah! Oh my god, hi! Whoa! Hello, welcome to العين زو. هلا والله مرحبا، كيف حالك؟ اليوم عندنا العشاء مع الأسود. تفضلوا. أوكي. باي باي باي. I didn't agree to this. كيف يعني عشان ما نسوي؟ علي المهم في أكل، المهم في أكل، المهم في قالوا أكل، المهم في أكل. نم. شو تتوقع من العشاء مع الأسود؟ والله الله أعلم الصراحة، يا يمكن نحن نعشيهم، نحن يمكن عشاهم. الحديقة وايد أكبر عن ما أتوقع. أنا أبغى بس حديقة. هي. طلع لا هو يستاهل يعني كبر سفاري رينج. يوم قالوا سفاري رينج لا سفاري رينج. العشاء مع الأسود بالضبط مثل ما سمعتها. نحن بنروح بنستمتع بوجبة شهية والأسود بعد بيستمتعون ورانا بالضبط. هاي عبارة عن كان خذ المنيو، خذ الطلب وراح يجلس على الطاولة. على الطاولة. بعد طعام الأسود يا دورنا لنستمتع بوجبة مكونة من 5 أطباق. اسمع. هلا. سوي له يلا. هاي بتاكل تشبع. بالعافية. جربنا أشهى الأكلات على خلفية زئير الأسود. كانت تجربة صدق ما تنساها. بدينا اليوم نتسلق النخل وعقبها جربنا مقاهي مميزة وبعدها تعشينا مع الأسود. العين مدينة جمعت ما بين تقاليد أصيلة وتجارب ما بعادية. 1 2 3 Team Black, let's go! Let's go! I had the better time, you never beat me.